الموضوع الشاغل صار انه احمد الشرع سلم على وزيرة الخارجية الألمانية ولا لا. طبعا كل الناس اللي عم تنتقد هذا الشيء نسيوا هي الصورة. هي الصورة عادي، هذا رئيس إيران السابق عادي ما يسلم، بحق له طبيعي جدا، لكن أحمد الشرع لازم يسلم. اليوم لازم نحن نفهم شو بدها وزيرة الخارجية الألمانية ووزير الخارجية الفرنسي بالزيارة هي من سوريا. شو الأهداف؟ هل يا ترى عم بيدوروا على غاز جديد يجيهم من قطر بدل الغاز الروسي؟ هل عم بيدوروا على مصالح؟ هل عم بيدوروا على إعادة أعمار؟ هل عم بيدوروا على إعادة اللاجئين الموجودين في ألمانيا؟ أمور أهم كتير. هن ما عم بيطلعوا على موضوع السلام أبدا. يعني نحن على السوشيال ميديا كمجتمع عربي شغلنا حالنا بقشور وما بنعرف الزبدة، ما بنعرف الاتفاق، ما بنعرف الحوار، ما بنعرف شو اللي عم بيدور وشو اللي عم بيصير. همنا انه اذا كان سلم ولا ما سلم. طبيعيين انتم، طبيعيين عن جد، شاغلين حالكم. وطلعوا لي المنتقدين، هاي ما هي الرئيس الإيراني ما بيسلم، هو حر. كل إنسان حر بحاله وحر بطريقة سلامه. اتركوا القشور وخلينا ننتبه لمصلحة سوريا. سوريا المستقبل كيف بدها تصير ومع مين بدنا نتعاون وكيف بدنا نأسس دولة وكيف بدنا نحترم بعضنا البعض. يا عيني وزيرة الخارجية بتعرف بهي الأمور، وهي كونها وزيرة خارجية متعودة إنه تشوف ناس من ثقافات مختلفة ومن ديانات مختلفة. عادي، الياباني بينزل راسه وبيسلم، بيعمل هيك، ما حدا أخو كيفه شيء.